Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. On va entamer le 6e chapitre de trigonométrie. الحساب المثلث. يعني أول حاجة une définition أو التعريف. Dans un triangle rectangle هو مثلث قائم الزاوية. Chaque côté porte un nom spécifique. يعني كل ضلع عنده اسم خاص. En fonction de l'angle marqué حسب الزاوية المستعملة. إذا باش نوضح لكم الديفينيسيون on va faire un exemple أو مثال. ABC est un triangle rectangle en A. يعني عندنا ABC مثلث قائم الزاوية في A. هنا عندنا A، هنا عندنا مثلا B، وهنا عندنا C. فوالا. مثلا حنا عندنا هاد لونغل ضربة ما نهضروش عليه لأنه ضروري يكون عندنا ان تريونغل ريكتونغل. يعني ضروري يكون عندنا تريونغل ريكتونغل مثلث قائم الزاوية باش نهضرو على هاد التعاريف. إذا اون فا شوازير مثلا وحدة من هاد الزوايا، إما بي إما سي. مثلا نختارو سي. إذا هذا هو اللي كيسموه اللي قلنا هنا لونغل ماركي. إذا هذا هو لونغل ماركي. إذا إما هذا إما بي إما هذا. إذا أنا اختاريت هذا السي. إذا بعد اختاريت هذا السي، إذا هنا يمكن لينا نعطو بعض الأسماء. إذا هاد الزاوية هادي أو لونغل ماركي عندنا كيقابلو إنا هو كيقابلو هاد الضلع هذا كيشوف فيها واش داير. هذا كنسمو هاد الضلع أ بي سي كوتي أوبوزي، أو كيتسمى بالعربية الضلع المقابل. بالنسبة ندير واحد اللون آخر. بالنسبة لهذا الضلع كيتسمى كوتي أدجاسون أو ضلع محادي. بقات لينا آخر تسمية هي هذا. هو هاد الضلع هذا الكبير هذا كيتسمى ليبوتينيس. هو أكبر ضلع. شتو لاحظتو عندنا بي سي هو ها هو نديرو بالأزرق. إذا هذا أكبر ضلع كيتسمى ليبوتينيس أو بالعربية هو الوتر. إذا فوالا définition et l'exemple. Pour le deuxième paragraphe, on va définir le cosinus, le sinus, la tangente d'un angle aigu. الكوسينوس بالعربية هو جيب تمام. بالنسبة للسينوس سميتو بالعربية جيب. بالنسبة للطونجونت هو الضلع. دان لونغل ايغو هو زاوية حادة. حاولت نعرب لكم هذا بالنسبة للي كيقراو بالعربية. إذا هنا ضروري يكون عندنا أ بي سي ان تريونغل ريكتونغل. ضروري إلا مكانش منقدروش نهضرو على هاد الكوسينوس والسينوس والطونجونت. إلا مكانش عندنا الزاوية عندنا مثلث قائم الزاوية منقدروش نهضرو على هادشي. إذا أ بي سي ان تريونغل ريكتونغل on définit le cosinus, le sinus et la tangente de la manière suivante. إذا نحاولو نبداو بالكوسينوس. إذا هاد الكوسينوس إما كنديرو الكوسينوس بحال هكا ولا كنديرو بلاصتو غير قوس بحال هكا. إذا هنا قبل ما نشوفو هاد الديفينيسيون إذا غنحاولو نرسمو واحد أ بي سي مثلث قائم الزاوية يعني تريونغل ريكتونغل أون أ. إذا حنا غنحاولو نركزو على الزاوية سي. إذا ها هي الزاوية سي.
الزاوية سي. إذا شنو هو الكوسينيس أو جيب تمام؟ إذا الكوسينيس هو لونغور دو كوتي أدجاسون أ لونغل سي. لو كوتي قلنا أدجاسون هو هذا اللي كيكون محاذي، كيتسمى المحاذي، المحاذي ولا أدجاسون. إذا الكوتي أدجاسون أو المحاذي دو لونغل ديال هاد الزاوية سي. شتيها لونغل سي يعني ديال هاد الزاوية سيغ لونغور دو ليبوتينيس. ليبوتينيس راه هو بي سي. إذا هاد الكوسينيس ديال هاد الزاوية سي اش كتساوي؟ كتساوي أ سي ديفيزي بار بي سي. فوالا. ديك الساعة كانوا عاطينا مثلا، نعطو مثال، عندنا أ سي هنا مثلا 3 وعندنا بي سي 5. إذا غنديرو إيتيغال 3 sur 5. فوالا بور لو كوسينيس. بالنسبة للسينيس، السينيس أو جيب، إذا السينيس ديال الزاوية أ سي بي، السينيس ديال لونغل أ سي بي هي هاد الزاوية هادي. إذا شنو السينيس؟ التعريف ديالو هو لونغور دو كوتي أوبوزي. الكوتي أوبوزي هو هذا، نديرو باللون الأصفر. إذا هذا هو الكوتي أوبوزي أ لونغل دو سي سيغ لونغور دو ليبوتينيس. لونغور دو ليبوتينيس هو اللي غنديرو بالأخضر. إذا هذا هو التعريف. إذا نحاول نكتبو. إذا سينيس ديال أ سي بي إيتيغال أ بي سير بي سي. إذا هاد لو كوتي أ بي أو ديال أ بي هو 4، نقسمو على ليبوتينيس أو الوتر. ليبوتينيس أو الوتر هو 5. فوالا بور لو سينيس أو الجيب. يبقى لينا لا طونجونت نشوفها. بور لا طونجونت أو بيان الدل كما سميناها بالعربية هي الدل. إذا لا طونجونت دو لونغل أ سي بي يعني الدل ديال الزاوية أ سي بي، الزاوية هي هادي. الدل شناهو؟ هو لونغور دي كوتي أوبوزي. الكوتي أوبوزي هو أ بي سيغ لونغل دي كوتي أدجاسون. لونغل دي كوتي أدجاسون هو أ سي. إذا طونجونت دو لونغل أ سي بي est égal إذا est égal هاد لا لونغور ديال هاد الضلع ديال أ هو أ بي سير هاد الضلع سير أ سي. دونك سي 3 سير 4. Voilà pour la tangente. Pour le troisième paragraphe, relation trigonométrique, العلاقة المترية. Avant d'entamer ce paragraphe, on doit savoir que le cosinus x est compris entre 0 et 1 et le sinus x est compris entre 0 et 1. هذه محسوب بين 0 و 1. هذه بالنسبة un angle aigu. زاوية حادة. طونجونت تقدر تكون كبر من 1. بالنسبة نعرفوا أن السينيس والكوسينيس، سينيس إكس وكوسينيس إكس وطونجونت إكس معندهمش يونيتي، سون يونيتي بدون وحدة. فوالا.
On va faire la première relation pour tout x. On a la première relation sinus au carré x plus le cosinus au carré x est égal à 1. يعني السينوس أس 2 زائد الكوسينوس أس 2 تساوي 1. Et on a aussi la tangente de x est égale à la sinus x sur le cosinus x. Voilà les deux relations. On doit les savoir pour résoudre les exercices. Pour la dernière paragraphe, angle complémentaire. زاويتان متتامتان. إذا مثلا عندنا x زائد y تيغال 90. إذا هادو زاويتان متتامتان. نعطو مثال، مثلا عندنا واحد لونغل، عندنا واحد تريونغل ريكتونغل اون ا. إذا هنا كتلاحظوا أن هاد الزاوية ا تيغال 90 بي سي تيغال 90. علاش؟ لأن كنعرفو أن الزاوية ا بليس بي بليس سي تيغال 180. وكنعرفو أن ا تيغال 90. دونك بي بليس سي تيغال 90. إذا هنا عندنا الزاوية بي بليس زاوية سي تيغال 90. إذا يمكن لينا نقولو عليهم دي زونغل كومبليمونتير. إذا كانوا دي زونغل كومبليمونتير أو زاويتان متتامتان، عندنا الكوسينيس ديال الأولى تيغال السينيس ديال الثانية، وعندنا السينيس ديال بي مثلا هي الكوسينيس ديال سي، وعندنا الطونجون ديال بي تيغال 1 سور الطونجون ديال سي. إذا هنا إلا عطينا الكوسينيس ديال هاد الزاوية بي راه هي السينيس ديال الزاوية سي، ولا عطينا السينيس ديالها هي الكوسينيس ديالها، وبالنسبة للطونجونت هو واحد لا طونجونت. On va faire des exercices dans d'autres séances. Voilà.